Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. On est toujours dans le chapitre des amortissements, la partie des travaux de fin d'exercice. Donc déjà, dans la vidéo précédente, شنو l'amortissement ou علاش l'entreprise كدير l'amortissement والكالكول ديال l'amortissement كيفاش كنحسبوه. وقبل ما بدينا كنشوفوا لي كالكول قلنا بان عندنا دو تيب d'amortissement, l'amortissement constant ou linéaire ou l'amortissement dégressif. Donc, je n'ai déjà l'amortissement constant. L'entreprise, elle considère avec l'élément l'amoindrissement ou les cas l'annuité, c'est constante pour chaque exercice. D'accord? D'abord, radien choufou. Donc, c'est la généralité. D'abord, c'est le calcul des amortissements. Donc, d'abord, radien choufou l'amortissement dégressif. Donc, là, le principe dialou, on considère que la dépréciation est plus importante dans les premières années d'utilisation. Donc, l'amortissement constant, on considère que la dépréciation est constante pendant la durée de vie de l'élément. Maintenant, c'est ce que la dépréciation plus importante les premières années. La dépréciation qui est la dépréciation qui بالنسبة للكالكول ديالو دونك بحال l'amortissement constant يعني عنده تا هو لا فالور دوطري لانويتي انسي دو سويت. الفرق اللي عندنا ما بين ديغريسيف و كونستان كو ديغريسيف لو طو تيكون هو لو طو كونستان فوا واحد لا كويفيسيون. لو طو كونستان قلنا شنو كيساوي لو طو كونستان هو 100 على لا دوري دو في ديال هذاك ليليمون اللي هي n. دونك هنا في الطو ديغريسيف كنشدو هذاك لو طو كونستون كنحسبوه عاد كنضربوه في الكويفيسيون. شنو هي هاد الكويفيسيون؟ هي 1.5 الا كانت عندي لا دوري دو في ديال هذاك ليليمون اللي خدامين عليه ما بين 3 ولا 4 سنين، و 2 الا كانت entre 5 و 6 ans، و 3 pour كاع لي زيليمون ديال دون لا دوري دو في ديباس 6 ans. داكوغ؟ هذا هو لو طو ديغريسيف. بالنسبه للانويتي في لوطو ديغريسيف ما كتكونش كتساوي بحال كونستون فالور دونطري في لوطو، هنا كتساوي لا فالور نيت دامورتيسمون فوا لوطو ديغريسيف. والفينا غادي نشوفوا اولا ديجا حنا راه عارفين بانها كتبدل بور شاك اكزرسيس. دونك هنا في ديغريسيف ما تنبقاوش خدامين بالفالور دونطري اللي كنضربوها في لوطو، كنضربوا الفينا سيتادير لا فالور اكطويل ديال هذاك ليليمون هي اللي كنخدموا عليها. داكوغ؟ غنشوفوا des exercices pour bien comprendre. Donc هنا غادي نشوفوا لو كا ديال لي موبيليزاسيون خديناها في الاول ديال العام، سيتادير ما عنديش هذيك البروغاتا يعني كتخدم ليا في الاول العام كامل ماشي كيلكو موا. Donc une machine a été achetée à 100 000 dirhams le 1er janvier 2015. La durée d'amortissement, pardon, 5 ans. نشوفوا le plan d'amortissement. Donc bien sûr هنا غادي نخدموا l'amortissement dégressif. Voilà le tableau ديالنا ديال l'amortissement. Donc كنديروا هنا les années عندنا 5 ans شريناها في 2015. donc شحال جاب لينا 5 ans جاب لي حتى ل 2019. كنديروا هنا bien sûr كنبداو بلا valeur d'entrée. هنا كنديروا l'auto retenu, c'est-à-dire que تيكون عندنا دو طو l'auto dégressif و l'auto constant. وهنا كنخدموا بلوطو اللي تيكون الكبير. داكوغ؟ دونك الطو اللي كيكون كبر من الاخر كنخدموا بيه او بور شاك اكزرسيس، ماشي كناخذوا الكبير وكنخدموا على كلشي، نو كنمشيو اكزرسيس باغ اكزرسيس. بحال مثلا في 2015 عندي لوطو ديغريسيف 40% و لوطو كونستون 20%، دونك غادي نخدم ب 40%. هنا الا كان لوطو ديغريسيف توجور كبر من لوطو كونستون كنخدموا بيه، سينو كنخدموا بلوطو كونستون الى ولا اللي كبر من لوطو ديغريسيف. بحال هنا في 2018 عندي 50 دونك supérieur à 40% bien sûr، دونك هي اللي غادي نخدموا بها. دونك هنا لوطو كونستون ماشي لوطو كونستون كما كنعرفوا يعني 100 sur n. oui 100 sur n mais on prend en considération le reste des années. لوطو كونستون اللي شفنا في لا فيديو précédente كنشدو 100 sur la durée de vie، مثلا 5 20% هو باش كنبقاو خدامين. هنا في الاول كنقسموا على لا دوري دو في، دونك عندنا هي 5 ans
في l'exercice الثاني la durée de vie restante يعني ماشي 5 شحال بقى ليا ملي خدمنا به عام هو la durée de vie ديالو 5 ans بقات لينا 4 ans دونك هي 25% من بعد ولات ليا غير 3 ans من بعد بقات ليا غير 2 ans في الاخر كاع بقات ليا غير عام جات ليا 100% سي بون دونك غنحطو اول حاجه بقاو تخدموها في الطابلو هما هاد لي طو ديغريسيف كيفاش غادي نحسبوه هو لو طو كونستان فوا الكويفيسيون لو طو كونستان عندنا هو 100 sur 5 20% غنضربوها في 2 لحقتاش لا دوغي دو في 5 ans داكوغ وقلنا هنايا فهاد لي كويفيسيون لا دوغي دو في 2 إلا كانت عندي لا كويفيسيون باردون 2 إلا كان عندي لا دوغي دو في entre 5 و 6 ans دونك هنا بويسك عندي 5 ans دونك غادي نضربو في 2 داكوغ يعني 20% غنضربوها في جوج سي بون بوغ لي طو دونك هنا كنديرو لو طو غوتوني دونك في الاول 40% 40 جوسكا لا كاتريام اني ولات عندي 50% في طو كونستان دونك elle dépasse لو طو ديغريسيف اللي عندنا 40% غنخدمو بها و 100% هي اللي غادي نخدمو بها في لا ديرنيير لين داكوغ كناخدو ديما لو طو لي كبير دونك هنا عندي الفينا في الديبو ديال لا بيريود وهنا الفينا فان بيريود دونك الفينا ديبو دو بيريود تري فاسيل هي الفينا دو فان بيريود ديال العام اللي قبل بحال في 2015 الفينا دو فان بيريود 60000 دونك في 2016 راه هي الفينا دو ديبو دو بيريود 36000 اللي عندي في 2016 فان بيريود غتولي ليا ديبو دو بيريود في 2017 سي كلير لانويتي كيفاش كنحسبوها هي الفينا فوا لو طو غوتوني سي فاسيل لامورتيسمون كومولي باردون بنفس الطريقه يعني كنبقاو توجور نزيدو لانويتي اللي من وراها دونك اول مره كيكون عندي هي لانويتي نيت لا دوزيام اني كنزيدو عليه لانويتي الثانيه pour la troisième année كنزيدو على هذاك لو توتال لا troisième annuité ainsi de suite donc هنا الكومول داكوغ او الفينا دو فان بيريود ردو البال هي ديما لا فالور دونطري موان الكومول ماشي غادي نمشيو سطر بسطر بحال كيما خدمنا في لامورتيسمون كونستون في لامورتيسمون كونستون بحال مثلا كنا كنمشيو لين بلين اما هنا لحقتاش لا فالور دونطري ما كانش تتبدل اما هنا بويسك لا فالور دونطري كتبدل ردوا البال غتبقاو خدامين بالفالور دونطري يعني بيان سور باش كنعرف لا فالور اولا القيمه الحاليه ديال هذاك الماتيريال راه كنشوف بشحال شريتو وكنقص منه الكومول ديال شحال التهليك ليا منه داكوغ يعني في الاول 100000 موان 40000 في التالي 100000 موان 64000 في الثالث 100 000 toujours moins 78 400 ainsi de suite donc j'espère يكون le plan d'amortissement ديال amortissement dégressif clair donc ناخدو une autre application اللي غادي نكونو شرينا فيها l'immobilisation au cours de l'exercice c'est-à-dire غادي نخدمو بلي mois une machine a été achetée à 1600 dirhams le 1/10/2015 la durée d'amortissement 5 ans دونك هنا لو طو ديغريسيف شحال عندي هو لو طو كونستون يعني 100 sur 5 20% بما ان عندي 5 دونك الكويفيسيون هي 2 دونك 20% fois 2 كتعطيني 40% اللي هو لو طو ديغريسيف داكوغ واش قلنا عاوتاني غنخدمو غادي نديرو لو طو كونستون بطريقه الاخرى اللي هو 100 sur la durée de vie restante donc عندي في الاول 100 sur 5 20% pardon ماشي 2 donc 20% عندي donc عندنا 100 sur 5 20% عندي 100 sur donc هنا بما اننا شريناها في شهر 10 دونك شحال خدمنا بها في 2015 جوست 3 موا خدمنا بها شهر 10 11 12 جوست 3 موا دونك هنا فاش غادي ندوزو ل 2016 هذيك ليليمون اولا هذاك لا ماشين اللي شرينا شحال باقا لا دوغي دو في ديالها باقا 4 سنين و 9 شهور داكوغ لحقتاش تهلك منها غير 3 موا
داكوغ. دونك باقا 4 سنين و9 شهور، غتقسمو 9 على 12 تعطيكم 0.75 وزيدوا عليه هاد 4 عاد قسموه 100 على 4.75. دونك 4.75 هي 4 سنين و9 شهور. بقات ليا من بعد في العام الثالث 3 سنين و9 شهور، العام الرابع 2 عامين و9 شهور، العام الخامس بقات ليا عام و9 شهور، وفي الاخير تكون عندي 100%. دونك لو طو روتوني في الاول premièrement deuxièmement troisièmement toujours عندنا لو طو ديغريسيف كبر من لو طو كونستان حتى ل 2019 عندي لو طو كونستان كي سوبيريور على لو طو ديغريسيف عندي 57.14%. داكوغ غنحطو لي طو. دونك من بعد عندي 1600 نضربها في لوطو روتوني باش تعطيني لانويتي ديالي هي 160، الكومول 160، الفينا دو فان دو بيريود 1600 موان 160. دونك فينا دو فان دو بيريود 2015 هي الفينا ديبي دو بيريود 2016، غادي نضربها في لوطو غتعطيني لانويتي، الكومول هو 160 زائد هاد لانويتي، والفينا دو فان دو بيريود كيما قلت لكم توجور هي الفالور دونطري موان لي كومول ainsi de suite. وفي الاخر كما قلنا ديما كنلقاو الفينا زيرو لحقتاش هنا تيولي عندي ليليمون او هنا عندي لا ماشين اي توتالمون امورتي. داكوغ. دونك جيسبر يكون حتى لامورتيسمون ديغريسيف الكالكول ديالو ساهل. دونك ندوزو دابا لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون حتى هي سهله. دونك شنو عندي لامورتيسمون؟ c'est la constatation d'un appauvrissement, c'est-à-dire avec la machine ou l'immobilisation ou le matériel en général un élément d'actif, c'est la constatation de l'amoindrissement ديالو. l'amortissement هو كنكونوا متاكدين ان هذاك l'élément تينقص ليا كل عام. دونك داك النقصان il constitue une charge. كيفاش كنكونكريتيزيو هذيك لا شارج la comptabilisation ou la journal. Donc on débite une classe de charge اللي هو dotation ديال l'amortissement, d'accord, et on débite quoi هذاك l'élément اللي وقع عليه l'amortissement. Donc il s'agit de la baisse de la valeur d'un élément d'actif كيفاش كنعبروا عليه en crédit l'amortissement ديال هذيك l'immobilisation, d'accord. نشوفوا l'influence ديال l'amortissement في البيلان. دونك البيلون تيكون عندي البروت هو الفالور دونطري اولا لا فالور دوريجين ديال هذاك ليليمون. الكومول دامورتيسمون تيكون عندي كل عام شحال تهلك المجموع ديالو ملي شريناه حتى داك العام. و لو نيت سي لا ديفيرونس ما بين البروت والكومول دامورتيسمون اولا لا ديفيرونس ما بين الفالور دونطري والكومول دامورتيسمون اللي عندنا هنايا هي لا فالور نيت امورتيسابل. داكوغ. ناخدو ابليكاسيون. L'entreprise Alpha procède au cours de l'année 2016 à l'acquisition des éléments suivants. Donc, le 1er avril, un autocar pour 175 000 dirhams hors taxe, l'auto 20%. Le 15 juin, un micro-ordinateur pour 24 000 dirhams hors taxe, l'auto 15%. Le 30 juin, un mobilier pour 11 400 dirhams TTC, l'auto est 10%. Donc, l'entreprise pratique l'amortissement linéaire pour les deux premières immobilisations et l'amortissement dégressif ou mobilier. Donc, je n'obtiens maintenant enregistrer au journal de l'entreprise le 31/12/2006 les écritures nécessaires ou présenter les lignes du bilan relatif à ces éléments. Donc, on dit le journal, l'enregistrement du journal de l'amortissement de les immobilisations. ديال هاد les éléments في 2016, d'accord. donc قالوا لينا que هاد les deux premiers l'entreprise تبقى عليهم l'amortissement linéaire وهاد الموبيلي l'amortissement dégressif. donc قبل ما نديرو l'enregistrement في الجورنال اشنو كنديرو له حنايا في الجورنال لي l'enregistrement l'annuité. donc l'annuité او ديك l'amoindrissement اللي تنقصت ليا من l'élément ديالي هي اللي كنديرها في الاخر د العام. اون كونستات هذيك لا شارج ولا هذيك لاموندريسمون. كيفاش قلنا كنديروا لا كونستاتاسيون؟ اون ديبيت ان كونت دامورتيسمون
il s'agit d'une charge, c'est-à-dire une classe 6, et on crédite l'élément اللي درنا ليه l'amortissement l'amortissement ديال هذيك les mobilisations. D'accord. Donc نحسبوا tout d'abord les annuités باش نديروا لهم la comptabilisation. L'annuité شنو كتساوي؟ الفالور دونطري فلوطو. الا ما اشتراش في الاول د العام كنردوا البال شحال خدمنا به في هذاك العام. دونك بالنسبه ليا لهاد الاوتوكار شريناه في لو 1 افريل. داكوغ يعني خدمنا به شهر 4 5 6 حتى 12 خدمنا به 9 شهور. داكوغ يعني ما غنديروش العام كامل غنديرو جوست 9 موا. داكوغ يعني الفالور دونطري فلوطو في 9 موا اللي خدمنا. بالنسبه للميكرو اورديناتور الفالور دونطري فلوطو حتى هو في النومبر دو موا اللي خدمنا به. بالنسبه للموبيليي ما تنساوش بان راه تيطبق عليها لامورتيسمون ديغريسيف. دونك غادي نردوا البال بان هذاك اللوطو خاصنا نضربوه بالكويفيسيون ديالته. دونك هنا اصلا قالوا لي هاد لو موبيليي عطاوه ليا تي تي سي. دونك ما تنساوش ان لامورتيسمون كنخدموه على لور تاكس لحقاش كيما قلت لكم في الفيديو بريسيدون التي في ما كنديروش لا لامورتيسمون. Donc, غادي نحيدو من TVA هاد 11400. Donc, on va le diviser sur 1,2 باش نرجعوها hors taxe. من بعد عندي لو طو اللي هو 10%. الكويفيسيون فيسكال شحال قلنا اي élément فات ليا 6 ans كنطبقو عليه 3 الكويفيسيون ديال 3. Donc 10 fois 3 fois حتى هو ما تشراش في الديبي ديال ليكزارسيس تشرا في او كور د لاني 2015 وبالتالي 2016 وبالتالي شحال خدمنا به 7 موا. داكوغ دونك حنا درنا دابا لي زانويتي نديرو الجورنال. دونك اون ديبيت دوتاسيون دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك جمعناهم كلهم في هاد لو كونط لحقاش كاع هاد لي زيليمون اللي عندي كوربوريل ماتيريال دو ترونسبور informatique ou mobilier de bureau كلهم des immobilisations corporelles. وغادي نديرو l'amortissement de choc. عندي autocar c'est un matériel de transport, micro-ordinateur c'est un matériel informatique ou le mobilier et de bureau. D'accord. Au total on débite dotation le total. Donc l'écriture il s'agit de la dotation ou la constatation de l'amortissement. D'accord. Donc نشوفوا نحطوا هاد لي زيليمون في الجورنال. باردون. دونك نحطوا هاد لي زيليمون دابا في البيلون. عندي الماتيريال ترونسبور انفورماتيك اي موبيليي دو بيرو. لو بروت سي تري فاسيل كنحطوا هنايا لا فالور دونطري. دونك هنايا 11400 في الموبيليا عطاوها لنا تي تي سي ترجعوها بيان سور اور تاكس عاد كنحطوها جات ليا 9500. هنا الكومول دامورتيسمون. دونك هنا عندي في 2016. دونك 2016 الكومول عندي هو لانويتي الاولاني لحقاش مازال شرينا في 2016 مازال ما عنديش ان كومول. دونك بالنسبه للانويتي الاولى 26250 2100 وهنايا عندي 1662.5. لو نت هو لا ديفيرونس ما بين لو بروت والكومول او لا الفالور دونطري دو شاك élément تنقصوا منها الكومول d'amortissement ديالها. دونك جيسبر حتى لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون اولا لي زانويتي تكون واضحه والانفلونس ديال لي زامورتيسمون في البيلون يكون اوسي واضح. دونك غادي نحبسوا حتى هنا. دونك ان شاء الله لا فيديو بروشين غادي نشوفوا فيها لي سورتي ديال لي زيموبيليزاسيون. داكوغ عندنا 3 كا عندنا لا سيسيون ولي شونج والروتري ان شاء الله غادي نشوفوهم في لا فيديو المجيئة ان شاء الله. Donc à bientôt, au revoir.